أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. पाक सरजमीन शादबाद, केशवरे हसीन शादबाद, तू निशाने अज़्मे आलीशान, अर्ज़े पाकिस्तान मरकज़े यकीन शादबाद। पाक सरजमीन का निज़ाम, कुव्वते अख़ुव्वते अवाम, कौमुल सल्तनत पाइंदा था बिंदाबाद, शादबाद मंज़िले मुराद। هؤلاء مئات الطلاب لجامعة العلوم الإسلامية منصورة، حاملين لواء الإسلام وعلم باكستان، يغنون نشيد الوطن لباكستان بأرض السند المعروفة بباب الإسلام، المتلقيين علوما دينية وعلوما حديثة معاصرة. مدينة صوفيا الربانيين تقع بجوار مدينة هالة، جامعة العلوم الإسلامية منصورة، فالطلاب يتسلون في أجوائها المريحة ويزينون أعشاش الطيور الجميلة بأيديهم الناعمة، مفرحين قلوبهم بالنظر إلى الشياط والأرنب، مراعين بالأزهار والشجرات، يلعبون بألعاب مختلفة للصحة والنشاء. رأى رؤويا هذه الجامعة قبل نصف قرن، سنة 1954، الفاز الأجل مولانا شفيع محمد نظاماني المحترم، ووقف 300 فدان من أثمن أراضيه، وفي غضون ذلك تأسست مؤسسة تعمير ملة، فترك عدد من أصحاب العلم والعباقرة مناصب الحكومة العليا وراحات العيش الدنيوي والفزة، وبدأوا يهجرون إلى أرض قاحلة قرب من مدينة هالة. هكذا تأسست كلية شاف ولي الله الشرقية، ووزي حجر أساسها. جامعة منصورة تقوم بخدماتها تحت إشراف المؤسسة تعمير ملة، واليوم جامعة منصورة تقوم بخدماتها من جديدة كشجرة مثمرة أصلها ثابت وفرعها في السماء. فالجامعة الإسلامية تحافظ على ماضيها الشامخ، وتوفر للأمة قيادة في المجال السياسي والعلمي والثقافي. والجامعة منصورة سلسلة من هذه الروايات. الله أكبر، الله أكبر. فالصبح يصبح برفع كبريائه سبحانه وتعالى، ويحضر الطلاب ملبيون بنداء المؤذن الجامعة لإقامة صلاة الفجر، ثم يأتون إلى صفوفهم في الساعة 8 تقريبا، منظمين صفوفهم بكل هدوء وطمأنينة. اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى. लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी, दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने। يتعلم حاليا في الجامعة المنصورة 600 طالب، فيدرسون القرآن والحديث والتوحيد، وما إلى ذلك يتعلمون الحاسب الآلي والرياضيات والإنجليزية والعلوم الأخرى المعاصرة. تهتم الجامعة اهتماما كبيرا للنشاطات الأصفية، ففرق كرة القدم
وفرق كرة اليد يمتازان والمتفرقان على فرق المدارس والكليات الأخرى. I commence my speech in the all-glorious name of Allah, the honor of the day of judgment, most gracious, most merciful. Says the Holy Prophet of Allah, Muhammad, peace be upon him. كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. Dwell the world as if you are a stranger or traveler. وأيها الضيوف الكرام ويا إخوتي في الإيمان، حضرت أمام حضراتكم كي أبين عن اتحاد المسلمين. كل ثناء للذي خلقنا مسلمين وبعث إلينا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وجاء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالهدى والقرآن العظيم. जनाब आली तीरगी शब जे पाचन हरसो पाया गैसो दरास कयावा हिन जहान रंगवा बोमा ज़ियापुर नूर जो वजूद ख़त्म थी चुको हो। हर इंसान पंजे गोहर मकसूद का नाशना लैला मतलूब का बेखबर ऐं बेमाता हयात का गाफिल थी चुको हो। जुल्म ऐं ज़ुल्मत जहालत ऐं जहालियत जा तिखा नो इंसानी जे कुमल ऐं कुंवर जिस्म में पेवस्त थी चुका हुआ। हज़रत इंसान जो लछण कुछण तड़पण फदकण बेअसर ऐं बेनतीजा हो। المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. معظم الأساتذة في الجامعة متخرجون في نفس هذه الجامعة، فهم يقدمون خدماتهم تجاه الجامعة. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، أحمده سبحانه وأشكره. فإن هذه الجامعة من المدارس، من الجامعات الممتازة التي أدرس فيها. وإنني بعثت قبل 10 سنوات في هذه الجامعة. कपास भी होती है और जितना फसल होता है उसकी आमदनी इस इदारे में जाती है, और इदारा इस ज़मीन से भी और अहले खैर हजरात से भी बहुत सारा ताउन करके ये इदारा चलाता है। आमतौर पर हमारे मुल्क पाकिस्तान में 2 किस्म के तालीमी इदारे हैं। एक आम गवर्नमेंट के जो है या दूसरे पब्लिक इदारे हैं, तो उनमें जो निसाब पढ़ाया जाता है जिनको उलूम जदीदा कहा जाता है। هناك غرف واسعة ودور إقامة مريحة للطلاب المقيمين على الدوام، فالطلاب يطالعون كتبهم ويعكفون على دراساتهم في الساعة المتأخرة ليلا، ثم يستريحون حتى أذان الفجر. وكذلك توفر الجامعة الطعام في المطاعمين المنفصلين للطلاب الصغار والكبار، يقدم فيهم الطعام النقي الصحي بمراعاة العز والوقار للطلبة. الطلاب يقدمون بمسؤولية الإطعام والسقاية بأنفسهم. من ناحية المستوى التعليمي في السنوات 10 الماضية، حصل طلاب هذه الجامعة على الشهادات الثانوية والثانوية العليا 18 طالبا بدرجات ممتازة، وكذلك 24 طالبا حصلوا على الشهادات الدينية بدرجة امتياز. وهذه في السمعة الحسنة التي جلبتها طلاب باكستان من جميع كبرى من مدنها للقبول في هذه الجامعة. أما إدارة الجامعة فهي تفضل طلاب الفقراء للقبول الذين ينتمون من بلاد السند من مدنها وقراها. وللجامعة مكتبة كبيرة تشتمل على أكثر من 10,000 كتاب على موضوعات شتى من ناحية الدينية والعلمية. تقوم الجامعة بإقامة دورات تدريبة لتدريب المعلمين للتعرف على الطرق الحديثة وللتدريس. تقدم الطالب العلمي لا يحتوي على الدرجات المحصلة في الامتحانات، بل هناك اختبار تربوي إجباري يجب النجاح فيه لكل طالب. نجل السيد جان محمد بوتو أحد مؤسسي أعضاء جامعة منصورة محمد أحسن بوتو يقوم بخدماته كمدير للجامعة، وهو خريج في هذه الجامعة نفسها. أساتذة جامعة منصورة وعمالها يعيشون عيشا ساذجا وحياة هادئة في القرية الملحقة بالجامعة.
وغرفة الزيوف ملئية بالزائرين الذين يتزاورون من القرى المجاورة للجامعة في كل وقت. جامعة العلوم تقدم الخدمات الرفاهية لعامة الشعب أيضا، منهم مخيم علاج أمراض العيون، حيث أقيمت لمئات المرضى عمليات جراحية مجانا. وتجد كذلك المتحف النادر المثال في المنطقة، توجد فيها الصكوك النادرة والآثار القديمة والرجاء. وأخيرا هذه الجامعة تطلب من أصحاب الخير مد أيدي المساعدة لمواجهة مشاكل المالية وإنجاز المشروعات المستقبلية. ومن أهم المشروعات المستقبلية إقامة كلية البنات وإقامة المكتبة الواسعة الكبيرة لجميع متعطش العلم في المنطقة. وفي النهاية نخبركم أن دخل الإدارة كان معتمدا على الزراعة، وبسبب كثرة السيول والفيضانات ضاعت الزراعة كلها، ولا تجد الإدارة ما تكفي بحاجاتها ولو لسنة واحدة. فالإدارة بأمس الحاجة إلى أيدي المعونة والمساعدة لأصحاب الخير والثروة أن يقدموا بمعوناتهم المالية. حسيب الجليل الكريم الرقيب. فليحرص أصحاب الخير للإنفاق في إكمال هذه المشروعات، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.